رجل دخل الصلاة بداية الظهر ثم تذكر أثناء الصلاة أن الصلاة العصر وأنه قد صلى الظهر، فهل يغير نيته أثناء الصلاة؟ لا، الراجح أنه يخرج من الصلاة ويعيد الصلاة. الراجح أنه يعيد الصلاة، فلا بد من نية صحيحة قبل الصلاة. فالنية ليست من أركان الصلاة، وإنما النية من واجبات الصلاة. طب إيش الفرق؟ قبل الصلاة وبعد. إيش الفرق؟ النية داخل العمل، الركن داخل العمل، والواجب خارج العمل. يعني الوضوء شرط ولا نية؟ شرط. استقبال القبلة شرط. طهارة الملابس والمكان شرط. طيب، إنسان توضأ في البيت وناوي الفجر، جاء للمسجد، وقف وراء الإمام، قال الله أكبر على نيته التي في البيت. إذا كانت النية ركن تكون الصلاة غير صحيحة، وإذا النية شرط تكون الصلاة صحيحة. والجماهير أهل العلم يقولون هذا يجزئه بشرط أن لا يرفض النية. لو إنسان جاء المسجد في الطريق رفض النية، قال والله بلاش أروح المسجد، بدي أروح أشتري أغراض وبصلي بعد ساعة بعد ساعتين، أو بدي أروح أزور مريض، رفض النية. فالعلماء يشترطون حتى تصح النية أن ينوي مرة ثانية نية، والنية عمل قلبي خالص، إلا الشافعية فيشترطون مع قولهم بأنها شرط وليست ركن، يشترطون أن تكون النية قبل تكبيرة الإحرام. ما لابد من قبل تكبيرة الإحرام تنوي الصلاة عند الشافعية، لكنها هي خارج تكبيرة الإحرام وليست داخل تكبيرة الإحرام. ولذا الذي يتذكر وهو في الصلاة أنه لم ينوي الصلاة القائمة، يعني نوى يصلي العصر الظهر وصلى الظهر بس هو الآن صلاة عصر، فالعبرة بما عقد قلبه عليه. ولذا أرجو الانتباه، هنا مسألة مهمة جدا. العبرة في النية بما قام في القلب، ولذا علماؤنا رحمهم الله لا يجوزون النطق بالنية. النطق بالنية لا معنى له، كالنية في الصوم. النية في الصوم لا يلزم تقول نويت أن أصوم غدا، لو بيت بجانبك كأس ماء لتشرب قبل الفجر أو قمت السحور، هذا نية. فالنية عمل قلبي. علماؤنا يقولون لو رجل من يتلفظون جاء صلاة العصر وهو بقلبه عقد قلبه على صلاة العصر، فلما قام قال نويت أن أصلي 4 ركعات فرض الظهر، وقلبه يريد العصر فأخطأ لسانه. العبرة إيش؟ بما جرى على لسانه أو بما عقد قلبه عليه؟ بما عقد قلبه عليه. لو جاء وقد عقد على الظهر وهو قد صلى الظهر فأخطأ لسانه فقال العصر، والصلاة صلاة عصر، العبرة بما في قلبه لا بما جرى على لسانه، والواجب عليه الوجوب. العبرة بما في قلبه وليست العبرة بما جرى على لسانه. فالنية عمل قلبي خالص، والله تعالى أعلم. هل يخرج بتسليم شيخ؟ يخرج بتسليم أم من غير تسليم؟ إذا كان الصلاة انعقدت نافلة يخرج بتسليم. إذا انعقدت الصلاة نافلة يخرج بتسليم، وإذا لم تنعقد الصلاة أصلا فحينئذ لا داعي للتسليم. يعني إنسان يصلي فتذكر أنه على غير وضوء، يسلم ولا لا يسلم؟ لا يسلم، ما انعقدت الصلاة أصلا. أو إنسان أحدث وهو في الصلاة، يسلم؟ لا يسلم. لماذا يسلم؟ الصلاة بطلت، يعني السلام الآن لا داعي له، السلام لا داعي له. تسليم ورد في رواية في حديث الرجل الذي صلى خلف معاذ لما طول معاذ،
في رواية عند البخاري قال فسلم، لأن الصلاة انعقدت، ثم صلى وحده. لفظة فسلم في هذا الحديث تكلم عليها الإمام البيهقي وحكم بشذوذها مع أنها في البخاري، وكذلك قول شيخنا رحمه الله في مختصر صحيح البخاري. ولذا ما في الصحيحين الصحيح سوى أحرف يسيرة كل ما فيها، يعني الحادثة صحيحة لكن بعض الكلمات الصحيحين تكلم فيها، والكلام فيها لأهل الصنعة الحديثية. وما يقول أحد الشيخ يقول في البخاري ومسلم ضعيف، يقول تكلم على أحرف يسيرة في الصحيحين. وهذا الكلام الذي يعني استقر عليه أهل الحديث في كتب المصطلح، والعبارة وجميع ما في الصحيحين صحيح سوى أحرف يسيرة تكلم فيها هي عبارة ابن الصلاح في كتاب علوم الحديث. فعلى أي حال هذا الذي صلى صلاة بغير نية إن خرج منها هو يجدد النية، فلا داعي للسلام، يجدد النية ثم يكبر تكبيرة الإحرام من جديد، يعني يصلي الصلاة ويستأنف النية ولا يعتد بما مضى والله تعالى أعلم.